هو اللاعب رقم 12 واكثر من 90 دقيقة في ال virage ما يهداش. CSS كبير بألقابه وتيتروات وملاعبيته وتاريخه، وكبير زاد ب public و بكبيرهم وصغيرهم، الخدام والبطال، التلميذ والاستاذ، كبير زاد بجروباته. الجمهور حاضر chaque partie و chaque déplacement في كل الفروع chaque saison، وتشوف ال bloc ديما présent، ومنيتهم يشوفوا الجمعية اخر ال saison champion. وسنين طويلة وانا متبعها. الموسم هذا موسم استثنائي، الجمهور الكل بالبطولة ينادي يلا يا الولاد courage، زاهي وصفاقس وزاهي وال virage. كيما يغنيو الجمهور نحلم بروحي وليت joueur. هذا message من الملاعبية لولاد الجمعية. شعار جدودنا مرسوم في قلوبنا. جمهورنا ان شاء الله يكون حاضر كما العاده، خاصة في ال période هذه. كما تعرف الجمهور رقم 12، جمهورنا كبير وان شاء الله يعاوننا كما يلزم. ان شاء الله زاد نحن نفرحوه، déjà شاعرين بالمسؤولية وربي معنا. I want to thank the whole CSS fans and the supporters for their support and their encouragement and their belief in us. We promise not to let them down in our match coming up against Sidi Bouzid. We promise to give our best and make them proud. Ajayi Junior. نعرفوا جمهور نادي الرياضي الصفاقسي، تعرفوا جمهور كبير برشا، mais c'est le moment ou jamais توا، surtout في ال période هذه الاخرى. معناها ان شاء الله يقف معنا جمهور نتاعنا، ان شاء الله كل ماتش نلقاو stade plein، ان شاء الله كيما عودنا جمهور ويزيد يقفوا معنا partout في ال terrain، في les entraînements برا. ان شاء الله هما يقفوا معنا وان شاء الله نحن نفرحوهم باخر saison بال championnat ان شاء الله. I want to thank the CSS fans for everything they have done for us, the confidence they gave us, all the well wishers and everything. I appreciate them a lot. And comes on Sunday, our game, I pray that we'll come out victorious and also we are going to win the Champions League by God's grace. Kingsley Sukari. والله ان شاء الله الجماهير نتاعنا تساندنا كما العاده، كما عودناهم. ان شاء الله في كل ماتشوات نعطيو اللي عندنا، نبلوا المريول، نحاولوا نفرحوهم. كي يبدا عندك جمهور كما جمهور النادي الرياضي الصفاقسي تنجم تعمل عليه، surtout في الماتشوات الكبار. parcours ال championnat معناها بدا قصار، ان شاء الله نلقاو دعم كبير من الجمهور نتاعنا، وال résultat هذيك كتاب من عند ربي. ان شاء الله احنا نعملوا اللي علينا ونحاولوا نفرحوهم ان شاء الله. هذا وقت نتاع جمهورنا، ان شاء الله تو معناها هما يدزوا برشا، دورهم هما كبير برشا، ان شاء الله هما يعملوا اللي عليهم ونحن علينا بونتوات ان شاء الله. تو الدور نتاع الجماهير نتاع النادي، جماهير النادي اللي نعرفوها تعشق الفريق هذا، تو نستناو فيهم، c'est le rôle نتاعهم، مش لاعب numéro 12 او اللاعب رقم 1. الجماهير نتاعنا نستناو في الدعم نتاعهم ونحبوا كل ماتش تو guichet fermé ونعملوا عليهم برشا. قصة عمري قصة نعشقها وسنين طويلة وانا نتبعها، نحكي عليها للي ما فهمها وكلمة ما يكفي باش نوصلها.